سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتي مرة اخرى. انا نادين، قناتي معنية بالطبخ، بالروتينات، بجهاز. صلوا على الرسول قبل ما نبداو الفيديو تاعنا، وما تنسوش ال like وال subscribe كيما مولف، وخلوا لي كومونتاتكم الشابين. l'essentiel اليوم البنات مانيش عارفه واش راح ندير لكم exact. حليت الكاميرا وقلت ممكن نحط لكم، عندي زوج فيديوهات راح نفيلميهم. قلت الاول ندير على البيجامات ديالي، والثاني ندير على نفتح معكم فاليزا من الجهاز تاعي. l'essentiel هذه اول بيجاما تاعي، شريتها البنات هذه 280، راهي tendance هاد العام. خرجت هي وهذيك تاع القلوب، كون شفتها يا البنات، بزاف شابين الصراحة في لبستهم، يهبلوا، جايين هكا cute تاع هكا تاع عروسة في اول يامات نتاعها. والتريكو تاعو جاي شغل قصير، وسروال يجي شوية طالع على فوق السرة كما نقولوا. هذه هي، وال tissu تاعو يعني ماهوش تاع 280 صراحة، mais شكلها شباب. هي صراحة ماهيش تاع 280، قادرة 280 تجيب لك حاجة خير، mais كي عاد tendance الواحد شراها و ça y est. l'essentiel البنات هذه هي. كما قلت لكم البنات، هذه شريتها على اساس انها tendance برك، مش قضية حاجة اخرى. هذه deuxième، هذه شريتها فوق ال solde البنات، كانت دير 290 واقع، وشريتها ب220 على ما اظن. normalement هذه سمتها بزاف شابة. حتى هذه حاجة شوية مختلفة، هكا جاية في رجليها، هكا محكومين سما في رجلين، وهكا من فوق هكا جاي فيه ارنوب وكاع. ما عرفتش واش راح نشرح لكم. l'essentiel هذه تاني ماهيش شتا تسمى، ماهيش حاجة خشينة وماهيش حاجة رقيقة بزاف، تقدري تلبسيها سما كي يبدا يخرج الشتا. هذه كما قلت لكم شريتها 220 في وقت ال solde. لازم تبروفيتيو من ال solde البنات، لازم. عندي هذه ثاني، هذه شريتها normalement 100,000. هذه لقيتهم حاطينهم في الطوابل، قلت نشري وحده، وصح خرجت شابه parce que فيها داك شغل الجلد نتاع اللفعة في الرسمة نتاعو، بزاف شباب. هذا تاني عجبني الصراحة في لبسته حاجة واحدة أخرى كامل، وجي شوية تريكو تاعها طويل، تقدري تلبسيها même كي تروحي عند تهبطي عند عجوزتك ولا حاجة هكا، تقدري تلبسيها و ما هيش مزيرة ولا. هذه هي كما راكم تشوفوا، جاي شغل الجلد نتاع اللفعة، بزاف شابة. عندي هذه تاني البنات، هذه تاني بزاف شابة في لبستها يا البنات، جاية شغل تريكو من الفوق، مش tricot، veste، وسروال تاعها، سروال تاعها جاي واسع، شغل من الفوق جاية la veste courte، والتحت تاني شغل هذاك السروال يجي طالع الفوق. هذه تاني بزاف شابة يا البنات في لبستها، كون لقيتو كيفها غير اشروهم يا البنات، بزاف شابين. normalement هذه تاني ما خلصتهاش غالية بزاف، normalement كانت في وقت ال solde 200 وحاجة، بزاف شابة. حاجة واحدة أخرى كامل في لبستها يا البنات، ما تبان بزاف اللون تاعها، mais اي تبان فاتحة بزاف هنا، بصح هي في الحقيقة جاي شوية اغمق من هكذا. عندي هادي تاني البنات، هادي انا نحكي لكم قصتها. هادي واحد الوقت انا كنت نبيع في les pyjamas هكذا وكاع، هيا بعت quantité وديت وحده ليا. قالت لي اختي هذه تاع تبان تاع نفاس. قلت لها مش عارف، قلت لها معليش تاع نفاس نخبيها كي نفاس وخلاص ان شاء الله. بزاف شابه هذه تاني البنات. درت الخلفية noir باش تبان لكم parce que جاي شوية فاتحة مبغيش حتبان ليه. بزاف شابه هذه تاني البنات، جاية في رجليها بالدونتيل وفي يديها تاني، وكاين حتى في الرقبة البنات. شوفوا بزاف شابه يا البنات في لبستها. هذه تاني حاجة واحدة اخرى، مازال كون لقيت la photo تاعها نوري لكم كيفاش تتلبس. جاية cute و style انثوي بزاف بزاف شابه. عندي هاد l'ensemble تاني قلت نشريه، قلت نقعد في الشتا غير نلبس في الحاجة المغطيه، قلت نشري حاجة كيما هكا باش ما يملش الراجل. حاجة هكا cute، نهار تعود ديري هكا سهره ولا حاجة تلبسيها وتسقمي شعرك وتخرجي حاجة واحدة اخرى. جاية jupe وتريكو تاعو هكاك بالسباتي كيما هكا كيما راكم تشوفوا. حتى في لبستها بزاف شابه هادي البنات. هادي دارت ما لحقتش يا ربي 100، ما شكيتش بلي لحقت 100,000. هادي بزاف شابه يا البنات. تاني عندي هاد la robe تاني البنات، شريتها والله نسيت يا البنات شحال شريتها parce que عندها ياسر. جاية هكا طويلة وفيها مفتوح الصدر تاعها هكذا، حاجة بزاف شابه تاني البنات. تبدلي فيها تكسري بها الروتين ديالك في الشتاء، في بلاصة ما تعودي تلبسي كل يوم بيجامه تلبسي روب، تلبسي مرة حاجة هكا باش ما يملش الراجل، وانتي تاني ما تمليش من اللبسه تاع بيجامات كل يوم. surtout حنا نخافو من الشتا، من الجو البارد. عندي هذا تاني الفيزو، هذا شريتو تاني شحال 90,000 ولا حاجة كيما هكا. هذا تلبسيه من الداخل تحت les robes تاع القطيفه. هذا تاني بزاف شباب يا البنات، ويدفي مليح، حاجة مليحة في الشتا تقدري تلبسيه، même يبان من تحت normal parce que هو اصلا راه مزركش هكذا وكاع. هذا كما قلت لكم شريته 80,000 ولا 90,000، ما شفيتش مليح.